للدار. باش نطلعوهم للدار باش ان شاء الله غدا عاوتاني ها حنا كنخرجوه غدا ان شاء الله نجيبو التراكتور نهزوهم ان شاء الله خالتي، نشرجوهم نديوهم لهيه، ايوا باش نبقاو نلقاو باش نطيبوا لكم الخبز المجاهدين في الفران اللي طلبتو. واه يا خالتي قلت لها الفران صايباتو وهبطنا للعواد، وعدكم ما تجيوش تذوقوا الخبز ديالها. بالله ايه راني راه كنخدموها انتما كتشوفوا. تبارك الله عليك اخالتي. عندك ها؟ هاني بعيدة اخالتي. عندك اللي هاني بعيدة. تبارك الله على الراجل ديالي. الله يبارك فيك. الله يخليكم ليلي بجوج يا ربي. امين امين امين. ويخليك حسنتي يا لينا. امين اخالتي. ويخلي المسلمين ويخلي امين يا ربي العالمين. المجاهدين. ثقيلة شي. ثقيلة. ما وصل. ها هو. ما كيبان لي والو انا. ضخ. هانتوما كتشوفوا خالتي كتحيد حتى هي العواد مسكنه. هاني كنحزم كنصاوب. ها ها شتيه راه درت السلك. ها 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 السلك. ها نزيد غير شوية د العويدات هنا، نزيد هذاك سميتو نزيدو لهنا. انا دير حزموني بها السلك تما. شي واحد اخر؟ ايوا ما نعرف على حساب السلك. عندك قطع لي السروال ياك. هادي ها هي انا. ها ها يا خالتي غادية تجيب العواد. انا راني فرحانة مني عندي الميمه هكا هي وراجلي، الله يخليهم ليا ويخلي ليا الوالدة ديالي ويخلي كاع الامهات ديال المسلمين كاملين. زيد شي درع غير شوية. هكا يلا حزن. ها تبارك الله على فراسي. الله يبارك فيك. بارك الله على بنتي. الله يحفظك اخالتي ويخليك ليلي. الله ينجيك. انا راني فرحانة مني عندي هاد العائلة هادي والله العظيم. الله يسهل على كل وحده. كتقول لي شنو ديري الشغل لا نبغي تعجني راه ما قاده ما ندير ولا الله يحفظك اخالتي وينجيك. الله راك انت هي الوالدة ديالي الثانية. الله يخليك ليلي اخالتي ويطول لك في العمر. زعما تقول لي ونوضي ديري الشغل ولا علاش تنعسي ولا علاش تجلسي ما كاينش. الله يرضي عليك اخالتي. انت عندك المشاهدين داكشي. شحال من واحد قال لي والله ما كرهت وليدي نجي نعاونك. تحياتي ليكم. غير هاد الهضرة هادي بحال عاونتوني. تحية للوالد ما عرفش السمية، تحية كنحييك بزاف. قال لي مسكين، قال لي والله ولدي ما كرهت نجي نعاونك. ومسكين الله يحفظه ويطول له في العمر مسكين هذا السيد هذا. الله يعطي شي حجه في قبر النبي. كلمة زوينة احسن من كل شيء. شكرا. وانا غادي نمشي واحد الطواليه يعني نخرج هادشي. اجي نهز انا هادي نجيب هادي. عندك يضربك شي. انا بعيدة خالتي. ايه بشوية خالتي خلي تيجي رشيد ويهزها. واخا ثقيلة ثقيلة عليك يدك مريضه خالتي. تبارك الله على راجلي. مراتي العزيزة. الله يخليك ليلي. تحياتي ليكم. خرجت انا ولدي يخرج حادق بحال باه. حربي ان شاء الله غادي يخرج ان شاء الله شي مهندس. ان شاء الله يخرج اي حاجة يديرها، المهم واخا يكون مهندس ولا اللي كان. مهندس غير يخرج مهندس ان شاء الله. الله يحيينا. هانتوما كتشوفوا خوتي المشاهدين، هانتوما الوريضات ديال اللوز ديال لا ماشي اللوز ديال البرقوق. هانتوما كتشوفوا جرده تبارك الله كلها شجر. ان شاء الله تجيو عندنا غنهبطكم لهنايا تساراو ان شاء الله باذن الله. وشكرا بزاف كاع المشاهدين اللي كيكتبوا لنا كتابه زويونه. شكرا بزاف بزاف والله العظيم. الى احسن حاجة كنسمعها في داك الكتابة كتفرح بزاف. لا انا ولا راجلي ولا خالتي. شكرا بزاف ولا لا يخطيكم، وكنبغيكم بزاف. وشنو غنقول لكم، اي حاجة من عند الله، الله ان شاء الله يسهل اي واحد فيها. وكنتمنى من عند الله شي وقت ندي خالتي والوالدة ديالي للحج ان شاء الله. وهذا الشيء كلشي زوين خوتي. انايا والله العظيم الى القلب الصافي كنقول لكم اجيو عندنا، اجيو تشوفوا الطبيعة. انتما شفتوا خالتي القلب الطيب، يعني ظريفة ودريويشه، لا هي ولا رشيد، كاع العائلة ديال الوالدة ديالي الثانية والله العظيم كاع هكا دايرين، لا خواتات رشيد ولا خوتو، ولا ما كاينش الفرق بين رشيد ولا زعما تلقاهم حتى هما مبدلين ولا حتى هما دريوشين بحال رشيد بحال خالتي، طيبين حتى هما. تجيو عندهم حتى هما مرحبا بكم، لان القلب الكبير حتى هما الصراحة الله. ومرحبا بكم تجيو عندنا لتازا، حتى حنايا راه حنايا القلب الكبير. وانايا حتى انا عندي هي الوالدة، وكنتمنى تجيو تزورونا حتى في تازا. وكنشكركم بزاف بزاف والله لا يخطيكم، وكنبغيكم بزاف. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف بقيتو؟ راكم مزيانين؟ اليوم راه حنا فواحد الشرطة، هانتوما كتشوفوا هذا الشجر ديال البرقوق، هانتوما كتشوفوا هادشي زوين. هانتوما جينا لهنايا باش نديو العواد باش نطيبو لكم الخبز في الفرنه ديال خالتي اللي صايبت. فين جمعناهم، فين جمعناهم، الحمد لله هما فين مجموعين. دابا غنحزموهم ان شاء الله. ها هما العواد، هادو هما نحزموهم، هادو غادي نديوهم ان شاء الله باش نطيبوا الخبز. هانتوما كتشوفوا الشجيرات لقحوا تبارك الله، الله يكمل على موالين هادشي بالخير. اي واحد عنده شي فلاحة ولا شي حاجة الله يكمل عليهم بالخير. حتى هما مساكن كيتعذبوا وكيضربوا تماره. هادشي كامل دابا غادي نحزموه بزاف. شنو غدير؟ مزيان. ها هو كاين بعدا العواد باش نطيبو في الفرن للمشاهدين، باش ملي يجيو عندنا يلقاو عندنا العواد باش نطيبو لهم الخبز. وكنشكركم بزاف بزاف والله يخليكم، وشكرا بزاف. هانتوما كتشوفوا كنقطع السلك خالتي وراجلي باش يحزموا العواد. تبارك الله على مراتي كتعاوننا، الله يبارك فيك. كتقطع السلك بزاف باش كتقطع لنا شي سليك. ياك هكا كتقطع هكا. انت شد هاد اللقاط بعدا. ها هو ماشي قطعته. شوف هانتوما خوتي المشاهدين عندك كتضحكوا عليا، ياك هكا كيتقطع السلك. هذا السلك باش كنحزمو العواد. هانتوما كتشوفوا كدير تقطعيه. الله الله الله، الله يعطيك الصحة. راه الوالدة فين كتقاتل. اييه مسكينه. يلا كوني خفيفة مراتي، وراه هادشي مخبل. شنو ما تطوليش بزاف، هكا زيدي شوية هكا تما. ما تضحكوش عليا المشاهدين. شد هاد اللقاط. ها هو كيتقطع واخا شده عوجه. ها هذاك السلك مخبل، شنو ندير؟ يعطيك الصحة. انا وياك وخالتي مسكينه حتى هي راه لهيه. باش يتقطع. لا تقطع. شتي علاش كيدير هكا؟ ما شفتش ملي يشرب راسو. تا هما العواد فين كنجمعوهم. ها حنايا دابا كنديو داك العواد اللي كنقربو شي شوية للطريق. اوف عينينا. هذا كاين حاجة زوينة العواد وتشوف الطبيعة وزيان. حتى الكناش من الطبيعة. يحسن عاون الناس اللي مساكن كيخدموا دايما في هذا الشيء دايما. طيبنا هذا الشيء. تحية اللي كيحطبوا كيهزوا الثقل. وكنشكركم بزاف بزاف خالتي راه مازال كتحزن. وشكرا بزاف بزاف الله يخليكم. تحية للوالده ديالي في تازا، كنبغيك الوالدة ديالي، غير صبري عليا واحد شوية دابا نجي عندك انا وراجلي وخالتي ان شاء الله. وكنبغيك بزاف الوالدة ديالي، قتلتها بتماره مسكينه. والله الوالدة ديالي توحشتك، لا يخطيك عليا الوالدة ديالي، راه انتيا اللي عندنا وهادشي اللي كاين. وتوحشت خوتي، تحية لاختي الكبيرة والصغيرة، وكنبغيكم بزاف بزاف. هذاك تقيسني. يلا دور رشيد هكا، خصنا نهز هذيك دخلتي. يلا يلا هكا صافي. تبارك الله على سامية. الله يبارك فيك. يلا يلا راه قربتي، زيدي. هادي ثقيلة. تبارك الله علينا والله يعاوننا. امين يا رب العالمين. وكنبغيكم بزاف بزاف والله لا يخطيكم علينا. شحال شو شحال العواد، ماشي بزاف هادشي، بزاف هذا راه كله ديالنا حنا جمعناه. هانتوما كتشوفوا امراتي حادقه هازه الحمل العواد. لا ما تخافوش عليا، راه ما يوقع ليا والو ان شاء الله. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. عندك الطاحين؟ انا نحطهم هنايا. حطيها عندك القيط. الرضا الله يعطيك الصحة، عندي ما نسالك، وبرافو عليك. ياك تصفيقات هاري صفقي. اري يديك اري. هذا هو كتشوفوا، هذا كله جمعناه حنايا انا ورشيد وخالتي وانايا، حتى انا راني هزيت. ها هو هذا وهذاك راه، هذاك راه. هانتوما كتشوفوا. الطبيعة زوينة، كلشي زوين. مرحبا بكم عندنا، جيتوا تشوفوا الطبيعة، اجيو عندنا غنديكم لهاد الجردة تشوفوها. وكنتمنى من عند الله تدخلوا تتفرجوا في هذا الفيديو هذا، وكنتمنى عند الله يعجبكم، وشكرا بزاف بزاف.